السلام عليكم، كي راكم غاية؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وهانيين. العيد راه على الابواب، وعلى بالي بلي كامل راكم مع ال ménage والكوزينه والتوجاد، بصح حذاري تنساي روحك. اليوم جبت لكم منتجات من مستلزماتي اللي ما نستغناش عليهم، ورايحه نشارككم روتيني الخاص باش تقعدي ديما top ونقيه وتستقبلي العيد باحلى حله. قبل ما نبديو نصليو على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شوفوا البنات، اول حاجة بديت بها هي هذا المقشر. هذا المقشر يا البنات ديريه كل يومين، وديريه تاني ليلة قبل العيد باش تنحي لك كامل هذاك الجلدة الميتة والتعب تاع ال ménage، وكذلك خليه على جهة باش ليلة العيد ولا عشية تاع العيد ديريه، parce que يكون وجهنا تعمر بهذوك الدهون تاع الشوا وتاع الدخان. وهذا démaquillant البنات، وهذا ال gommage البنات رايح ينقي لك المسامات من الاعماق، وفيه كذلك vitamine C، يعني عصفورين بحجر واحد، تقيعي جلده الميتة وتقشري la peau تاعك، و même temps تدخلي vitamine C ل la peau تاعك لوجهك. شوفوا البنات طريقه الاستعمال تاعها، تحطي كمية على وجهك وتمشيها كما راكم تشوفوا وتخليها تنشف، ومن بعد تقشريها البنات غير بشوية. ومن ما نقيت وجهي direct نروحو لهذا السيروم تاعي المفضل. هذا هو السر باش المكياج تاعك ما يجيكش مقشر ولا ناشف. السيروم يعطيك واحد النضارة والترطيب فوري للبشره تاعك، خاصة ليلة العيد كي نكونوا تعبانين وسهرانين، هو اللي رايح يحيلك وجهك ويعطيكي واحد la brillance شابه بزاف. والبنات هذا la peau تاعك في الساعة تمتص، يعني سريع الامتصاص. ديري كمية ديريها في وجهك تمشيها، يعني في الساعة يمتصه البشرة تاعك. شوفوا البنات ديروا capture باش بعديها في التعليقات ما تقوليش صوري لي، parce que في التعليقات ما نقدوش نحطوا les photos. وهذا ودركا لحقنا لل fond de teint. شوفوا هاد ال fond de teint البنات جاية شوية ثقيلة هذه يا البنات، زعما انا نخليها كي يكون خارجه ولا تكون هكا عندي مناسبات، يعني ما نديرهاش انا في الدار. دوك نوريكم اللي نديرها في الدار. هذه البنات تعطيكي فلتر للوجهك، يعني ما تبين لك والو، لا حبوب لا هالات لا تعب لا والو. وكذلك زعما في الساعة تمشيها، سريعة التوزيع ولا كيش تسميوها. المهم البنات شابه بزاف. وهذا البنات démaquillant. شوفوا يا البنات ديروها ما نقولش في ودنكم، ماكياج تاع نهار العيد وال fond de teint تاع نهار العيد والغبار تاع نهار العيد والدخان تاع نهار العيد والتشواط تاع بوزلوف تاع نهار العيد، اياكي ثم اياكي ترقدي بلا ما ديري démaquillant. شوفوا البنات هذا démaquillant يكون واجد باش تمسحي به وجهك ليلة العيد، هذا باش تحمي بشرتك مورا العيد. يعني ماشي انتي ما ديريش démaquillant ترقدي بيك بالمكياج تاعك ومن بعد مور العيد بسيمانه تقعد تنوض لك حبوب وتقولي لا لا البنات، هذا obligé ديريه تحمي به البشرة تاعك مور العيد. وهنا البنات نروحو دركا للجسم والاستحمام. شوفوا هذا gel douche به بال brume تاعه، العشق تاعي البنات، هذا ريحته شابه بزاف. شوفوا هذا الليلة قبل العيد، يعني تدوشي به باش ليلة العيد تكون ريحتك تفح فح من بعيد. شوفوا البنات هذا ال gel douche ديريه، وهذا ال brume تاعه مور ما تكملي الدوش تاعك تمتم والجسم تاعك هو راه مبلول، ديري فيه هذا ال brume باش الريحة تاعها تقعد لك المدة طويلة بزاف. وهذا البنات من بعد ما تكملي ثاني نهار العيد، من بعد ما نكملوا الخدمة وال ménage ونفحفحوا الدار، كذلك نمشيو للدوش، بدوش هكا سخون البنات، نحيو هذاك التعب وهذاك stress تاع هذاك النهار. ودرك لحقنا للمنتج اللي ما يخطيش اي دار جزائرية، كريمة نيفيا المحبوبة. شوفوا هذا هو الدرع الواقي ليديك ورجليك في العيد الاضحى. على بالي كاع غادي نوقفوا على الماعين نذبحوا نديروا بزاف، يعني نتعبوا ونستعملوا بزاف الجافيل والاومو والايزيز. هنا البنات ليلة قبل العيد دهني يديك ورجليك وديري القفازات ولبسي تقاشير ورقدي، هذا تحمي به يديك من بعد مول العيد يديك ما يتشقوش. لو كان ما تكونيش دايرة هذه نيفيا وليديك ورجليك من بعد مول العيد تشوفي يديك شغل حراشو وتشقو، يعني التعب تكوني تعبتيه كاع ما قبل والترطيب اللي تكوني رطبتيه كاع ما قبل يروح لك، على بها رطبي ليلة قبل العيد. وهذا البنات اخر منتج معايا هو هاد ال fond de teint اللي قلت لكم عليها البنات. هاد ال fond de teint خفيفة نديرها في الدار، جاية شابه بزاف. حتى هي البنات la marque لوغيا، الاولى لوغيا جاية ثقيلة، وهذه البنات الثانية لوغيا بصح جاية خفيفة. هذه البنات ديريها نهار العيد. تعطيك اللمعة لوجهك، كذلك تمحي لك هذوك الهالات، يعني شباب بزاف وما تبانش بلي راكي دايرة fond de teint. شوفوا يا البنات، على بالي بلي ماشي كامل تقدروا توفروا عندكم هاد الماركات ولا هاد المنتجات، وكاين اللي تحب حاجة طبيعية واقتصادية على بالي بها. ما حبيتش نخليكم تروحوا هكذاك، عندي لكم زوج تاع الوصفات طبيعيين وفعالين بزاف والنتيجة تاعهم هبال، رايحين يعوضوكم على كامل هاد المنتجات الغالية. الوصفة الاولى ديريها زوج ولا 3 مرات في السيمانة، تعطيك واحد la peau نقية ورطبه وتوحد لك لون البشرة وتقلع لك جميع التصبغات وتخلي وجهك و la peau تاعك كيما تاع ال bébé. والوصفه الثانية تستعمليها مرة واحدة فقط كي تكون كاش مناسبة، ديريها ليلة ما قبل، النتيجة تاعها قوية بزاف وتبان تمتم البنات. بصح ركزوا معايا، تستعملوها غير مرة واحدة في مناسبات كبار كيما العيد كيما العرس. إيا شوفوا دركا الا كنتو باغيين نشارك معاكم هادوك الزوج الوصفات السحريين بالتفصيل والمكونات، قولوا لي تحت في التعليقات، واذا لقيت تفاعل كبير وتشجيع منكم الفيديو الجاي ان شاء الله ندير لكم فيه هادوك زوج تاع الوصفات. وهكذا لحقنا لنهاية الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم وطلع فيكم الحماس باش توجدوا رواحكم للعيد. واذا استفدتم هذا الروتين ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس، وما تنسوش هذاك ال j'aime باش تضمنوا يوصلكم فيديو تاع نهار العيد، وباش كذلك ما تفوتكمش الوصفات الطبيعية اللي هضرنا عليها. صحة عيدكم مسبقا، وربي يتقبل منا ومنكم، وسلام.